أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا. وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده. يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده. لينذر يوم التلاق.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لمن الملك اليوم لله الواحد القهار هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب وما يتذكر إلا من ينيب هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب فادعوا الله فادعوا الله فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح على من يشاء من عباده رفيع الدرجات ذو العرش ذو العرش
العرش يلقي من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لمن الملك اليوم لمن الملك اليوم يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار يوم هم بارزون يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لمن الملك اليوم لله الواحد القهار اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم لا ظلم اليوم اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع
الحساب. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور
والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. صدق الله العظيم. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت، لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. تزود من حياتك للمعاد وقم لله واجمع خير زاد، ولا تركن إلى الدنيا كثيرا فإن المال يجمع للنفاد. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد؟ إخوتنا إخوة الإيمان والإسلام، سعدنا واستمتعنا بتلاوة قرآنية كريمة من معجزة الهادي البشير سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم من سورة غافر، تلاها علينا علم من أعلام التلاوة القارئ الشيخ محمد جمال شهاب، القارئ بمصر والعالم الإسلامي أجمع، والمقيم بمركز منشأة أبو عمر بمحافظة الشرقية. شاكرا لعميد الصوتيات بمحافظة الشرقية الحاج السيد أبو الورد وأولاده، الفراشة والإنارة المعلم حسين عبد القادر العيسوي وإخوته، واجب الضيافة أولاد الحبشي، وحدة التسجيلات القرآنية مهندس أشرف العيسوي. أيها السادة المعزون، الأسرة الكريمة، عموم عائلات أبو عبد الفتاح، أخص بالذكر منهم الحاج محمد أحمد عبد الفتاح والأستاذ محمود محمد عبد الفتاح